الرحمن الرحيم. في حضور جمهور معتبر لاتحاد بوليدة وحضور أسرة إعلامية، اليوم بداية الموسم، انطلاق الموسم بملحق ملعب تشاكر، أول حصة تدريبية، انطلاق الموسم الجديد، وين يعني الانطلاقة تكون هنا بمدينة البوليدة لمدة تقريبا أسبوع، وننطلقوا إن شاء الله في مرحلة ثانية بتيكجدة من يوم 4 إلى 14. واش رايك في تعداد تاع الفريق لحد الان؟ يعني التعداد يعني راهو مشكل من لاعبين، بعض لاعبين الموسم الماضي اللي تم الاحتفاظ بهم، بالاضافة الى بعض المستقدمين، وين انا نشوفوا باللي تعداد فيه عنصر الخبرة واللي لازم، يعني فريق راهو طلع في ال palier، وانصار يعني راهم ينتظروا فريق يعني يمثل اتحاد بوليده احسن تمثيل في بطوله القسم الثاني. شيخ، نظن نهضروا على نسبة التعداد تاعكم، وين راكم واصلين نسبة التعداد تاعكم؟ التعداد راه تقريبا رانا في 98%، فريق راهو يكتمل التعداد تاعو. اليوم رانا بانطلاقة الفريق، يعني التعداد راهو مكتمل. يعني كاين اليوم بعض الغيابات، غيابات اللي راهي كاين تبرير تاعها، mais ان شاء الله من اليوم الغد. نحكي على القائمة، القائمة تم غلقها ولا مازالتوا تستناو كيفاش تستناو؟ ان شاء الله مازال، يعني نقولوا باللي لاعب ولا لاعبين فقط. شنو المناصب يعني؟ ما كاين منصب في الهجوم ومنصب في الدفاع. يعني واعيين بالمسؤولية لكم، انتظركم نشوفوا موسم صعب. فريق اتحاد البوليده يعني مرض، يعني مرض وسقط للقسم الادنى، وفوت يعني سنوات، يعني تقريبا 7 سنين، حتى جات الادارة الحالية والتي عملت على تصعيد الفريق للقسم الثاني. ونقولوا باللي اتحاد البوليده فريق عنده اسم، وطالما كان يعني بارز في الساحة الوطنية. ان شاء الله احنا يعني مكتوب جمعنا اليوم باش نخدموا في هذا الفريق، ولنا شرف، يعني راه بقدر ما هو تشريف لانه مسؤولية كبيرة على عاتقنا. ان شاء الله ننجحوا في المهمة تاعنا يعني بتضافر الجهود، وخاصة الانصار تاع الفريق. يعطيك الصحة.